انجلش الصف الرابع الترم الثاني يونت A. اهلا بيكم في قناتنا قناه طيور الجنه التعليميه. متنسوش قبل ما نبدا لايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. النهارده هنبدا مع بعض ببراكتس تايم يا سنه رابعه. براكتس تايم هناخد ايه في براكتس تايم؟ there is و there are. هنعرف دلوقتي امتى بناخد there is وامتى بناخد there are. there is معناها يوجد للمفرد. there is معناها يوجد للمفرد، يعني اللي هيجي ورا there is لازم يكون اسم مفرد. طيب يبقى there is بيجي بعدها يا اما اسم مفرد يا اما اسم لا يعد، واحنا خدنا الاسماء التي لا تعد. خدنا مين فاكرهم؟ شاطر بقى اللي هيقول معايا دلوقتي. يبقى there is لازم يجي بعدها يا اما اسم مفرد يا اما اسم لا يعد. زي مين؟ زي snow وزي wild life وزي grass. فاكرين الفيديو اللي فات؟ يلا بقى نكمل مع بعض. يبقى هنا هنقول there is ولازم نحط كلمة some عشان دي جملة مثبتة. some بتيجي في الجملة المثبتة، يبقى there is يجي بعدها some وبعدين اسم مفرد او اسم لا يعد. grass قلنا معناها حشائش بس ده اسم لا يعد يعني مفرد، يبقى there is some grass. طيب او ممكن نقول ايه؟ there is a tree. ما نحطش هنا some دي مع الاسماء التي لا تعد. ماشي؟ طيب هنا there is tree تنعد، يبقى نقول some tree. ممكن نقول some trees في الجمع بس مش دلوقتي، هنقولوها بعدين. لكن هنا نقول a tree عشان tree ده مفرد. tree there is a tree. there is a tree. طيب بعد كده sand، مش دي sand عايزين نقول عليها جملة، نقول ايه؟ there is. برافو عليكم عشان خاطر sand دي مفرد. there is some sand. there is some sand. there is some sand. طيب دي صورة، برافو عليكم، wild life. wild life دي مفرد ولا جمع؟ برافو مفرد. يبقى نقول الجملة بتاعتنا ازاي؟ there is some wild life. طيب لو انا عايزاها منفية هننفيها نقول ايه؟ there isn't any sand. عملنا ايه؟ حطينا بعد is كلمة not اللي هي أداة النفي وشلنا some وحطينا any. انا كده بننفيها، يبقى احنا هنا ما عندناش sand، امال احنا عندنا ايه؟ wild life. يعني لو انا عايزاها مثبته هنقول there is some wild life، صح؟ طب لو انا عايزاها منفيه هنقول ايه؟ there isn't ونشيل some ونحط any عشان any بتيجي في الجمله المنفيه. يبقى there isn't any sand. هي دي sand؟ لا طبعا، يبقى there isn't any sand. طيب بعد كده لو انا عايزه ديت مثبته نقول ايه؟ there is some snow. صح انتوا شطار خالص. طب لو انا عايزاها منفيه، برافو عليكم، احنا قلنا there is some snow. طب لو انا عايزاها منفيه نعملها ازاي؟ هتبقى there isn't some اي حاجه تانية غير snow. there isn't some grass مثلا، اي حاجه غير الصوره الموجوده. طيب دي صوره sand. طيب انا عايزه ننفيها نقول ايه؟ there isn't. ينفع نقول there isn't any sand؟ لا، ده في sand اهو، يبقى نكتب اي حاجه تانية، نقول اي حاجه تانية غير الساند. يبقى there isn't any snow. في هنا snow؟ لا طبعا ما فيش، يبقى نقول there isn't any snow. قلنا isn't عشان sand مفرد وsnow برضو مفرد، ونحط any عشان any دي جمله بتيجي في الجمله المنفيه. طيب there are يوجد للجمع. يوجد للجمع. there are دي لازم يجي وراها اسم جمع يعد. there are دي مريحة دماغها خالص، لازم يجي وراها اسم جمع على طول، وطبعا كلمة some. طيب في الإثبات يبقى نقول there are some bonds. مش قلنا bonds ده اسم مفرد ويعد يعني نقدر نجمعه؟ يبقى هنا حطينا there are، ما ينفعش نكتب bond. لو عملنا bond كنا عملنا there is a bond. طيب هنا حطينا are يبقى لازم نحط اس الجمع. there are some bonds. طيب هنا there are some trees.
there are some trees. برضو are و trees جمع. طيب هنا there are some mountains. there are some mountains. قلنا are يبقى لازم يجي اسم جمع. there are some mountains. طيب هنا عايزة ننفيها. هنا في mountains؟ لا طبعا. يبقى نقول ايه؟ there aren't any. شلنا some وحطينا any mountains. مفيش أي mountains هنا. طيب there are some trees. صح؟ there are some trees. طيب في النفي هنقول ايه؟ there aren't any trees. برضو حطينا أداة النفي وكلمة trees. يبقى عرفنا بنعمل ايه يا سنة رابعة؟ يبقى طالما في جملة منفية لازم نحط any. جملة مثبتة نحط some. طيب هنا there نقط some wildlife. there ايه؟ هنقول there is ولا there are؟ طبعا is عشان wildlife قلنا ايه؟ مفرد. طيب هنا الماونتينز. mountains دي جمع ولا مفرد؟ طبعا جمع. يبقى نقول there is some mountains ولا there are some mountains؟ برافو عليكم. there are some mountains. سؤال الهوم ورك للشطار في البيت. there is نقط snow. هنحط ايه؟ هنحط some ولا any؟ و there isn't نقط grass. هنحط برضو some ولا any؟ شاطر اللي هيكتب لي الإجابة في التعليقات. شكرا لكم حبايبي. كنتم مع قناة طيور الجنة التعليمية. ما تنسوش لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.